السلام عليكم متابعينا، اخونا طبعا مثل ما تشوفون اليوم اجانا كان يخلي هاي مطولها يسويها هنا حتى يغطي الصلع. اليوم احنا ايش راح نسوي؟ راح نقص هاي كان مخليها، راح نرتب له شغله حلوة وفشي مرتب. طبعا متابعينا هاي المقدمة ال VIP سويت لكم عليها عرض منا الراس السنة، ومناسبة راس السنة سويت لكم اياها 200,000 بدل 250,000. انتظروا النتيجة، راح تشوفون الشكل غير. تحب مين يومين وياك حبيبي، فاتوا يومين حلوين حنينين، أعيش أنا عمري مرة واحدة أعيش. رجعنا لكم متابعينا، خلصنا صديقنا شدينا له بوزيجه مقدمه ال VIP، قلت لكم سويت لكم اياها 200,000، شعر طبيعي 100% وضمان سنة كاملة، شعر حقيقي خليناه له نفس اللون، دمجنا الشعر مالته ويا شعر البوزيجه. زبوننا ناخذ رايك، شنو رايك بالعمل؟ اخوي عاشي رحمه الله على غير والديك، معدل. رجع الشاب، كان الشايب بس رجع الشاب والله العظيم. قال لك ايش قال لك بالساعة؟ مخابرتنا بالخط. يو اصلا اقرع. ما اخذك وياه ليش؟ لا ما اخذاني، قلت له خذني وياك للخط، إيه. كان يقول لا والله انت شايب ما اخذك وياي. وهسه هسه لا عم رجعت ولد. كمامه. أنا هذا كنون بسيط. لان مخلين كمامه. طبعا متابعينا تغير 180 درجه، شعرها قلت لكم طبيعي 100% وضمان سنة كاملة. اللي حاب يزورنا وينورنا عنواننا بغداد، مدينة الصدر، شارع الداخل، تقاطع مستشفى شهيد الصدر. متابعينا قبل لا نختم خلينا نثبت لكم هاي بوستيجه، صور لنا شوفوها، هاي بوستيجه تنزع وتلبس بكل سهولة، نظام طباقات من الامام لاصق. تحياتنا لكم، مع الف سلامه، بالعافية حبيبي. الله يعافيك.